بابا قاعد بصور فينا، بابا قاعد بصور فينا. نمشي هيك. بابا قاعد بصور فينا. هيك قصدك؟ والثاني هيك بتمشي. يعني بابا قاعد يصور فينا يا زين. زين بابا قاعد بصور فينا. طيب هذا ما اسمه هون، هناك تطلع هيك، بعدين تيجي زي هيك، بعدين تيجي هيك، بعدين ترد تدخل. لا هاي من الدخل بس تطلع هيك. ادم ادم طلع زي ما طلعوا، الدخل من من الشمال، مش هاي. ادم هيك غلط، عكس السير هيك. هيك هيك يعني زين اجي والف واجي بعدين على هيك. انا بمي هيك واجي. عاوز نلعب بالماي. عاوز نلعب بالماي، مش بسكيلتاتنا. عشان عاوز نلعب بالماي. عاوز نلعب بالماي. ايش؟ بدك تذبحه؟ تذبحه. تعرف؟ صح بدك تذبحه؟ لا تفرج على شارة بابا. تفرج عليها. صح بدك تذبحه؟ تذبحه صح؟ بابا! حادث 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 حادث. وين تذبح؟ ها هون في عقرب اللي فاتت تعطيها صيد صح؟ قتلوها وانا اخواتها وصيدها عمة. بابا شوف وين عض ايدي. كم رجولك صح؟ العقارب، الحياية. كم أو أو وبعض الرياضة ما بسكليت، الرياضة بسكليت. طب خلي أوس، خلي أوس، خلي أوس إيه إيه يسرع، لأنه أنا بسكليت تتفرج كيف بيدعس فيه زين. خليه يسرع. أوس ليش كذا احنا؟ أو أو صار المية بسكليته. والله أنا صح تفحيط مش طبيعي. شو الدوار؟